الكرتونة دي فيها ايه يا جماعة؟ فيها فيل. لا فيل ايه ده؟ فيها اللي بنحلم بيه كله، قال فيها فيل قال. الكرتونة دي فيها الأجهزة اللي احنا كنا بنشوفها في البازارات المستوردة، الألماني والفرنساوي. حطوا بقى تحت الألماني والفرنساوي دي كذا خط. كل اللي كنا بنحلم بيه يا جماعة هتلاقوه في الكرتونة دي. دي كرتونة أجهزة ودي كرتونة تيم. وأخيرا يا بنات حققت الحلم اللي أنا نفسي أعمله لكم. جبت لكم الأجهزة المستوردة اللي بنشوفها في البازارات، وجبتها لكم كنت قبل كده في البازارات والناس كانت يعني بصوا بتتخانق علشانها. جبتها لحد عندكم هنا في مدينة الشروق، مول أسواق الشروق بقى، مول أسواق الشروق الأوروبي. بصوا جبنا كل الأجهزة اللي بتشوفوها المستوردة الأصلية، كل اللي انت تشوفوه ده وارد لندن. أنا كنت هنا بقول للناس أفتح اللايف فين، أفتحه على أني منصة، وأوعدكم إن أنا هفتح لايف على اليوتيوب. هفتح كرتونة أجهزة على اليوتيوب بأمر الله. بصوا بقى، كان فيها الكرتونة اللي أنا فتحتها كان فيها مكنسة سجاد، غسيل سجاد. كان فيها مكنسة اللي هي المكنسة اللي هتشوفوها دلوقتي، اللي هي المكنسة اليدوية اللي بالبخار، اللي هي بتكنس وتنظف الانتريه وتعمل الستاير، وكل الاصليه اللي بنشوفها في الفيديوهات الاجنبيه كانت برضو موجوده، وما زالت على فكره لسه موجوده. كل اللي انتوا شايفينه ده هيتباع بنص ثمنه. يعني تاخدي سكرين شوت للمنتج واسم المنتج، وتروحي على موقع تيمو او على جوجل وتشوفيه بكام، هبيعهولك بنص الثمن. امبارح بعنا كل الحاجه بنص ثمنها يا جماعه، بجد كانت لقطه وحاجات تحفه. مكنسه الغسيل السجاد هي قطعه واحده، والمكنسه الثانيه اللي هي اليدوي، اللي هي بايد وتغسل وتنظف وتشيل البقع وتعمل الستاير وتكنس. بصي ايديكي في البيت بجد، برضو بنص ثمنها. وعايزه اقول لكم الاسعار تحفه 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 ما شاء الله. يعني المكنسه عملنا عنها سيرش لقيناها ب25,000 جنيه، اللي هي المكنسه اللي هي الايد الواحده. هوريها لكم دلوقتي، اللي هي الاصليه اللي بالبخار، لقيناها ب25,000 جنيه، هتتباع ب12,500. تمام. مكنسة غسيل السجاد هتتباع ب9,000 جنيه، لقيناها على الموقع ب18,000 جنيه. وحاجات كتيرة قوي بقى بسم الله ما شاء الله، ومعظمها اتباع يعني. بس أنا هفتح لكم واحدة تانية. وابتدينا بقى نفتح بقى في الحاجات اللي احنا جايبينها. جايبين بقى حاجات أوروبي من الملابس، كنزات وجواكت وبنطلونات بانس، وجايبين بنطلونات جينز. جايبين حاجات تحفة كلها بالبرايس تاج بتاعها، والماركات عالمية يا جماعة. كل الماركات وماركات أصلية، يعني البريشكا، البولو، والاتش ام والزارا، كل ماركه انتوا نفسكم فيها هتلاقوها. ليه؟ لان احنا جايبين الاوروبي الاصلي، الحاجات المحترمه النظيفه. انتوا عارفين بقى ذوقي. بصوا انا كنت كاني بجيب لنفسي، جايبه اعلى حاجه واحلى حاجه وانضف حاجه، وهتيجوا بنفسكم وهتشوفوا. والاجمل من كده بقى الاسعار، عاملين اسعار او عامله اسعار يا جماعه بجد تحفه، هتدعوا لي. يعني اغلى حاجه في الكنز او في البلوفر، اغلى حاجه فيه يا جماعه ب 400 جنيه. انتوا متخيلين؟ اغلى حاجه اللي هو الطويل بقى، واللي ايه بقى، بص اللي تجيبيه من بره حاطين عليه 700 و800 يقعدوا لا عاملينه ب 400 جنيه و200 200 جنيه و250 جنيه و300 جنيه. امبارح واحنا لسه بنرص الناس والله العظيم اكتر من واحده شافوا اللايف وجم جري، ما بقوش مستنيين نرص الحاجه. طب نرص معاكم وهتشوفوهم، هتاخدوا بالكم منهم واحنا بنعمل الفيديو. الحاجات جميله جدا يا جماعه، وفيها حاجات مش تقيله قوي، اللي هو تنفع وقت الخريف، تنفع بقى في نهايه الشتاء كده ودخلت بدايه الصيف. حاجات تحفه حاجات تحفه. والجواكت طويل وقصير في منتهى الشياكة، الفرو والبام كله يا جماعة. بصوا ما سبناش حاجة إلا لما جبناها
والحاجات تحفة والله مش باشكر، أنتم هتيجوا تشوفوا بنفسكم. خامات ناعمة، ناعمة، ناعمة أوي بقى، وأشكال وألوان، طويل وقصير، وكان في مقاسات، حاجات تحفة، تحفة، وحاجات ترندي، مش موديلات مثلًا قديمة والّا لأ، موديلات ترندي وموديلات حديثة جدًا، معظمها بالprice tag بتاعها. هتنبسطوا جدًا من الحاجة يا جماعة، وأنتم هتيجوا وتشوفوا، وهتشوفوا ماركات كمان أنا ممكن ما أكونش عارفة أقولها، يعني ماركات كمان غريبة وعجيبة، وهتلاقوا بولو كتير أوي، ما شاء الله، ما شاء الله، حاجات تحفة، وبأسعار تحفة الحمد لله. يعني برضه هتنبسطوا جدًا، جدًا، جدًا من الأسعار. طبعًا أنا يعني كنا بنفرش امبارح، وأنا كنت قايلة منوّهة على المنصة التانية إن في مفاجأة بأمر الله منزّلينها، الأجهزة بقى، هننزّل أجهزة منزلية كلّها أجهزة مستوردة ألماني وفرنساوي، وحطّوا تحت ألماني وفرنساوي دي 100 خط، ده لإني أنا شخصيًا كإني باجيب لنفسي. ليه؟ زهقنا بقى من الأجهزة اللي تحت السلم والأجهزة اللي بتبوظ، عايزين حاجة كده محترمة تعيش معانا، فهنجيب أجهزة إن شاء الله مستوردة، هنجيب برضه أدوات منزلية مستوردة، كلّها، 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 يعني حاجات كلّها سويسري وألماني، وحاجات تحفة هتعجبكم، وأنتم عارفين يعني طالما قُلت سويسري وألماني وعارفين إن أنا هاجيب السويسري والألماني. وهنجيب كمان مفروشات، دي المفاجأة بقى الكبرى، مفروشات يا جماعة، والمفروشات برضه كلّها تكون مستوردة، مفروشات شيك جدًا، جدًا، كلّها وارد لندن، وبرضه هيكون فيها ألماني، حاجات تحفة، حاجات تحفة بأمر الله، اللي عايزة تجهّز بقى، اللي عايزة تجيب أحسن حاجة لولادها، واللي أجمل من كده والله الأسعار، هتلاقوا إن الأسعار غير تحت خالص، أقل سعر، أقل من بُصّوا أقل من الوكالة، أقل من أي مكان أنتم رُحتوه، ولا استغلال التُجّار ولا جشع تُجّار ولا الكلام ده كلّه، هتلاقوا أسعار في منتهى الجمال وهتحكموا بنفسكم. الناس بقى اللي بالنسبة لهم هيبقى المكان بعيد، مثلًا أنا هاعمل live على اليوتيوب ممكن أعمل live لو حابين اكتبوا لي في التعليقات. أعمل لايف الحاجات اللي أنا فتحتها، إذا كان جواكت أو إذا كان ملابس، والّا أعمل لكم لايف بالأجهزة، اكتبوا لي في التعليقات، علشان أنا ما عملتش امبارح على اليوتيوب، عملت على المنصة التانية على الصفحة، وما شاء الله مش عايزة أقول لكم كان اللايف عامل إزاي، والناس كانت بتحجز الحاجة وإحنا في اللايف، فقولوا لي لو حابين أعمل لكم اللايف على اليوتيوب وقولوا لي أعمله لكم إيه أكتر حاجة أنتم عايزين نعمل لكم بيها لايف، وتاخدوا screenshot بالنسبة للناس البعيدة، والحاجة توصل لكم لحد عندكم، يا إما توصل لكم شحن، يا إما توصل لكم لأقرب محطة مترو، تمام؟ زي مثلًا امبارح ممكن تكون بتتفرج علينا أخت من حلوان، خدت مثلًا 3 حاجات امبارح في الأجهزة، خدت stand وخدت المراية اللي هي بتنوّر بالstand دي، وأخدت غلاية مَيّة، المهم كلمتني بعد الlive وهي في حلوان، فقعدنا نتكلم طب وسيلة التوصيل، قُلت لها عن طريق البريد المصري، قامت قالت لي البريد المصري غالي وكده، فاتفقنا على إنها تستلم في محطة أقرب محطة مترو يعني، فكان بالنسبة لها حلو جدًا. فأنتم برضه بالنسبة بُصّوا الجواكت تحفة هتعجبكم جدًا، هتعجبكم جدًا. بالنسبة للناس اللي عايزة تستلم عن طريق مثلًا أقرب محطة مترو عايزة تستلم عن طريق الشحن، فهيكون ده متوفر جدًا، ما تقلقوش، هنوصل لكم في كل مكان أنتم فيه. وطبعًا للناس القريبة مننا بقى في الشروق، في المستقبل، في مدينتي، في يقدروا ييجوا لنا بالمواصلات، بالمترو، ييجوا وينورونا ويتفرجوا بقى ويتهنوا كده ويجيبوا اللي هم عايزينه بأمر الله. طيب المكان فين؟ المكان لو أنتِ جاية بالمترو مثلًا، انزلي محطة الشروق
واركبي من قدام المحطة هيكون في عربيات فان كده، قولي له عايزة أروح، أنت رايح السوبر؟ هيقول لك قولي له نزلني شارع البنك. أول ما تنزلي شارع البنك بتخشي في شارع البنك، إحنا في وشك على طول، على طول. جاية مثلا من البوابة الأولى، اركبي من موقف العاشر عربيات الشروق بوابة أولى، وقولي له نزلني شارع البنك. بتفضلي في العربية هو بيعدي على شارع البنك، قولي له نزلني شارع البنك. هتنزلي برضو شارع البنك، بتمشي مفيش 200 متر واحنا في وشك على طول في شارع البنك. فالمكان ان شاء الله ما يتوهش، بتطلعي بقى وتنقي وتشوفي وتجيبي اللي انت عايزاه. ولسه كمان هنفتح لانجري. اللانجري بقى حكايه ما اقولكوش، اللانجري كله ماركات يا جماعه، وتحفه تحفه تحفه. صن مايكل وايتام وحاجات من اللي ما كناش بنشوفها دي. وبرضه هيتباع باسعار في منتهى الجمال، هتعجبكم جدا جدا. وهوفر عليكم بالنسبه بقى لاخواتي المتابعات هنا في الشروق وجيراني. كفايه بس الكلمه اللي انا سمعتها امبارح لما كان في اتنين واحنا بالرص ودخلوا ما شاء الله، نزلوا على الستاند. واحده فيهم قالت لي كلمه جميله جدا، هي دي اللي انا كنت نفسي اسمعها. قالت لي انت وفرتي عليا النزول واللف والشحططه هنا وهنا وهنا، وجبتي لي اللي انا عايزاه بالظبط، اللي انا عايزاه بالظبط، اللي انا بقلب عليه الدنيا. اذا كان مثلا في الوكاله، او اذا كان في مصر الجديده، او اذا كان في البازارات، انت جبتهولي من غير ما ادور عليه ولحد عندي. فانبسطت قوي من الكلمه دي. هي ده اللي انا كنت عايزاه، ان انا اجيب الحاجات اللي انا شخصيا وولادي بنبقى نفسنا تبقى موجوده، من غير بقى ما اضطر بقى الف وانزل واصرف مواصلات قد كده، وتبقى الحاجه متوفره وباسعار كمان احلى من الاسعار اللي بنشوفها تحت. وهتشوفوا بنفسكم. بالنسبه بقى للجواكت، الجواكت يا جماعه اغلى جاكيت موجود ب 500 جنيه، اللي بيبيعوه ب 800 وب 900. لا يا جماعه ب 500 جنيه اللي هو الطويل، اغلى جاكيت. جواكت 500، 400، 300، ده الجواكت. وما شاء الله هتشوفوا ان هو يستاهل ال 500 جنيه والزياده. وبيحطوه في اماكن تانية ب 700 وب 800، وفي ناس بيحطوه ب 900. وفي منتهى الجمال هتشوفوا الحاجه، هتعجبكم جدا. وفي رجالي خلي بالكم، في بنطلونات جينز لسه ما اتفتحتش رجالي، وفي جواكت تانية لسه برضو واحدة تانية لسه ما اتفتحتش. فلا ما شاء الله جايبين تشكيل كبير جدا جدا يعني، هيلبي كل رغباتكم. امبارح بقى ما اقولكوش بقى، يعني كل اللي واقفين، حتى البنات، كان في بنت واقفة جنبي من الموجودين في المكان، يا حبايبي كلهم اخدوا وانبسطوا بالحاجة جدا. كانوا العيال طايرين من الفرح امبارح والله العظيم. فاللي عايزة تجيب لبس العيد وتلحق تجيبه، وكمان بسعر في منتهى الجمال تحفة، تيجي وتنورني وتبعت لي وتقول لي يا سوسو انا جاي عشان لو عايزاني ابقى موجودة. تقول لي يا سوسو انا رايحة وهكون موجودة، وهتشتري بقى اللي انت عايزاه، اللي انت عايزاه، وباسعار في منتهى الجمال. ان شاء الله ادعوا لي كده ربنا يوفق، واملى لكم المكان دوت بكل الحاجات اللي انتوا نفسكم فيها، وربنا يوفق ويجيب لكم كمان الادوات المنزليه المستورده، والاجهزه كمان نزود منها، لان امبارح كان عليها اقبال شديد جدا. نزود من الاجهزه ان شاء الله المستورده برضو، واجيب لكم كل اللي بتحلموا بيه هنا لحد عندكم. وبالنسبه لاخواتي البعاد ما تقلقوش ابدا، خد سكرين شوت لاي حاجه تعجبكم، وهفتح لكم لايفات هنا على اليوتيوب. الحاجه اللي تعجبكم احجزوها وتروح لحد عندكم، وبامر الله بامر الله نستمر ونجيب لكم حاجات احلى واحلى بامر الله. واكتبوا لي برضو في التعليقات ايه الحاجات اللي انتوا كمان عايزينها لسه ما جبناهاش، وانا اجيبها لكم بامر الله من الحاجات الاوروبي بامر الله ان شاء الله. اكتبوا لي بقى تعليق حلو زي قلوبكم الجميله، واعملوا لايكات كتير للفيديو، وشيروا الفيديو،
إن شاء الله هتيجوا وتنبسطوا وتجيبوا أحلى حاجة، وهتقولوا فعلًا سوسو عرفت تجيب شغل نضيف، وعرفت تجيب حاجات حلوة، وعرفت تحقق المعادلة الصعبة ما بين الجودة العالية والسعر الحلو المناسب الجميل، اللي تحسّوا إن أنتم مبسوطين ومش مضغوطين جايبين حاجة لقطة. إن شاء الله بأمر الله، ووداعًا بقى للجشع، ووداعًا للغلاء، ووداعًا بقى لأي حاجة كانت بتضايقكم، إن شاء الله تيجوا تنوروني في الشروق يا جماعة، وقُلت لكم العنوان وهاسيبه لكم تحت في التعليقات، وهاثبّته لكم. باحبكم أوي، وأتمنى يا رب، يا رب إن أكون باساعدكم بالحاجات اللي باجيبها، وإن شاء الله الحاجات دي تساعدكم وتنبسطوا، وتجيبوا أحلى حاجة وأنتم لابسينها كده تدعوا لي، وأنتم بتستخدموها تدعوا لي، زي زمان كده لمّا كنت دايمًا باجيب لكم الحاجات المستخبية والحاجات المفيدة ليكم. باحبكم في الله، وكل سنة وأنتم طيبين، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.